وبه نستعين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا بالقاسم المصطفى محمد صلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة الميامين، واللعن الدائم على أعدائهم أعداء الدين. تصور أنت في بلاد أفريقيا، وهناك طبعا أنهار موجودة إلى ما شاء الله، خصوصا نهر النيل. فتتصور بأن هذا النهر كالبحار التي هي في مناطقنا نحن في الليل المظلم تريد أن تنتقل من جهة إلى جهة أخرى، وفي حر الصيف أردت أن تسبح في هذا النهر لتنتقل إلى الجهة الثانية، حيث أن أهلك متواجدين في تلك الجهة. فبمجرد أن أردت أن تدخل فإذا بمصباح يشتعل من الأعلى فيكشف لك ما في هذا النهر من التماسيح الخطيرة التي تنتظرك أنت وهي جوعى لكي تأكلك. تتفاجأ، تقول: من أنت؟ فإذا بشخص هناك هو الذي قد أشعل هذا المصباح لكي يخلصك من هذه المصيبة العظمى التي كان فيها الهلاك. ولكن تقول: أريد أن أنتقل إلى تلك الجهة، فينزل عليك سفينة صغيرة وهو يأتي معك ويقول: أنا معك أنيس بك وسنذهب إلى تلك الجهة. هذا هو الحسين سلام الله عليه، مصباح الهدى. تصور أنت مصباح الهدى في غياهب الظلام الدنيا في الليل الأليل، شدة الظلمة قد أثرت على جميع الناس. نحن نعيش الظلم حقيقة ليل، والليل إذا في هذا الليل، في ليل الدنيا، نحتاج إلى مصباح الهدى لكي يخلصنا من الأخطار. وهذه الأخطار أشد من التماسيح والثعابين وغيرها، أخطار تتوجه إلينا من إبليس اللعين الذي قال: فوعزتك لأغوينهم أجمعين. فجاء مصباح الهدى ونور لنا الطريق، فرأينا جميع تلك المخاطر، خصوصا في هذه الأيام في العشرة. ثم نريد أن ننتقل إلى ساحل النجاة، ننتقل إلى الجهة الثانية، إلى دولة الإمام الحجة أرواحنا فداه. فصار الحسين عليه السلام تجلي لهذا الدعاء: يا أنيس من لا أنيس له. فهو الذي جاء بسفينة النجاة أيضا، نزل هذه السفينة فقال: كلكم تعالوا بلا استثناء، حتى اللي ما يعتقدون بي أنا أخلصهم، مو مشكلة، بالكل سفينة النجاة. فينقلنا من جهة، من هذه الجهة إلى الجهة الأخرى في هذا الظلام، وإحنا مرتاحين ما نشوف نفسنا إلا وصلنا إلى تلك الدولة المباركة التي به يملأ الله الأرض قسطا وعدلا كما ملئت ظلما وجورا. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.